عدوب الى عدوب المصادم والجهاد. اعمل بمرفع الكساد واستلحور الغاليات. كما يقام فن العازي وهو فن الإلقاء الشعري دون تنغيم أو غناء، يؤديه شاعر مبدع مجيد لأصول الإلقاء الشعري، حافظ وراو للشعر. وقصيمهم يشكي الجراح والذي درك الموت معت والملك الرزقي القوي صار واثنيت قولي بالكتار والذي باسك للديار يبني طويل الشايبات والملك لله. Oh,